اكيد احنا مازلنا مواصلين مع الاولاد نتاعنا وشنو ينجموا يقدموه وشنو ينجموا يصنعوا. نوصلوا مع جريدتي اللي هي نعاودوا نذكروا بال concept شنو هو. جماعة معناتها من كامل المناطق في المنطقة الجمهورية عاملين formation، يعملوا des vidéos في المنطقة نتاعهم ويبعثونا واحنا نعديو لهم لهنا، وكل مرة نكتشفوا منطقة من مناطق الجمهورية بالطبيعة كما يراوها المتساكنين نتاعها. très très bien، احنا نشوفوا الروبورتاج هذايا اللي حضروه لنا الاولاد نتاع جريدتي. oui نعم. تتواصل المغامرة مع جريدتي، واليوم ناخذوكم لصفاقس، نكتشفوا مع بعضنا نادي مختلف شوية على اللي نعرفوهم، اللي ينشطوا فيه وليدات صغار غرامهم الوحيد هما les robots. كل واحد فيهم يتعلم كيفاش تخدم كل ماكينة ويصنعوا لها نموذج صغير. خدمت chariot élévateur و aspirateur و aspirateur وكهرباء. وكرهب، مش كهرباء. كهرباء وطيارات. وشنو هذا اللي قدامك تو؟ شنو هذا؟ ليجو. الليجو معناتها القطع نتاع الحوايج اللي نصنعوا فيهم. نصنعوا بيهم كما هكا. هذه شنو؟ فسر اللي تعمل. chariot élévateur. مثلا كيف الجرافة، أما هي تخدم بالهواء، تصنع حوايج. وصنعتها وحدك؟ مرة صنعتها مرة صنعتها أنا وأنيستي، وتوا أنا قاعد نساعد في نور. الفكرة بدات مع مهندسين توانسة باش يخلقوا فضاء وين ينجم يتأثر الصغير ويطوروا له موهبته. حتى obstacle كيفاش وخر à travers le club هذايا، انه صغيرات نتاعنا توا يوليو des génies مستقبل لتونس tout simplement. l'esprit نتاعهم يتحل، يولي ouvert على برشا حاجات، يولي نجم يخدم non seulement معناتها حد ما قرا هو، mais يعرف حاجات جدد ويحب يعرف. ديما صغير يحب يعرف. انا كي بدا يعمل علاش هكا، هذه نحب هكا، نسيش معناتها هكا، انا j'adore ça. معناتها خاطر هذايا الصغير ال curiosité اللي في l'enfant هي اللي تخليه يوصل للي يحب عليه. برافو برافو برافو. لا. ونفسها نعمل copier. باش تكتب هذه الجملة. ورشات تتكون من 6 شباب، تتقسم حسب العمر وحسب الدروس اللي تتقدم، ويكون عندهم موعد في الصيف هذا باش يصنعوا لنا des robots جدد.